بتحبني؟ معقول هالسؤال اللي عم تسأليني يا نادية؟ جوعانة كتير، اطلب عشاء. جايبة معي فيلم بيصرع اسمه الأب لأنتوني هوبكنز.